عندها 3 ايام ولا 4 ايام من اللي صرات، لقاوهم مع الصباح مقطعين. على بالي انتم في العاصمة هذه الامور عندكم عادي، موالفه تصرى، احنا هنا c'est grave. على بالكم شكون دارها؟ شكون اللي بوليسي هنا ولا انت؟ قلت لك مانيش بوليسي. المهم كاين اللي يقول واحد مهبول هو اللي قطعها، وكاين اللي يقول النمر نتاع الصحراء هو اللي كلاه. النمر تاع الصحراء؟ على بالي باللي خروطو. الطفلة هذه وين نلقاها؟ عندها يومين من رجعت للدوار وين نلقاوها. وهذا شفتو غير كيما bizarre، بصح imaginez بلا اللحية. انت اللي bizarre، كنت تعرف بلي راك بوليسي. أبو ليلى، أبو ليلى. ايوا يا ولد، رجع رجع لي. أبو ليلى، أبو ليلى، أبو ليلى.